أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. المقدمة الخامسة والأخيرة في بحث المشتق في معنى كلمة في الحال التي وردت في عنوان البحث عن المشتق، حيث قلنا في بداية البحث عن المشتق أنهم قد اختلفوا في أن المشتق هل هو حقيقة في خصوص من تلبس بالمبدأ في الحال، أو هو حقيقة في الأعم. فذكرنا كلمة في الحال، فهذه المقدمة معقودة لبيان كلمة في الحال، ونطرح فيها سؤالين. السؤال الأول: ما هي الاحتمالات المتصورة في كلمة في الحال؟ السؤال الثاني: ما هو الاحتمال المراد في محل بحثنا الأصولي؟ يعني السؤال الأول عن الاحتمالات، والسؤال الثاني عن الاحتمال المقصود والمراد في محل كلامنا. أما جواب السؤال الأول فنقول: كلمة الحال تطلق وتستعمل في معان متعددة وفي مقامات متعددة. فمثلا في العرف العام يقصد من الحال هو المزاج، فتقول له كيف حالك، يعني كيف مزاجك ونفسيتك. في الصرف تطلق كلمة الحال ويراد منه زمان الحاضر في قبال الماضي والمستقبل. في علم النحو تطلق كلمة الحال ويقصد منها الكلمة التي تعرب حالا، كما في جاء زيد مسرورا، جاء زيد ضاحكا، فضاحكا نعرفها حال منصوب. وفي علم الكلام كلمة الحال كما قال بذلك المعتزلة، أطلقوا كلمة الحال وأرادوا منها، قالوا ذات الباري سبحانه وتعالى لا تختلف عن بقية الذوات إلا في حالة، وتلك الحالة هي الألوهية. ثم فرعوا عليها 4 حالات، وقالوا الحال الذي نقصده هو الحالة الوسطى بين الوجود والعدم. هذا كله غير مقصود في محل كلامنا وغير محتمل في محل كلامنا. أما هذا اللي هو مهم، أما كلمة الحال في البحث الأصولي فتطلق ويحتمل أن يراد منها 3 معان.
المعنى الأول أن يكون المراد من الحال هو حال الاتصاف والتلبس، أي حال تلبس الذات واتصافها بوصف من الأوصاف. اتصافها وتلبسها بوصف من الأوصاف هذا هو الحال. والتلبس والاتصاف لا يقتصر على الزمان الحالي والحاضر، فيمكن أن يكون التلبس والاتصاف في الزمان الماضي، كما لو كان زيد في يوم أمس مثلا مريضا أو كان نائما، أما الآن هو لا مريض ولا نائم، لكن يصح أن يكون التلبس في الزمان الماضي. وهكذا يمكن أن يكون التلبس في الزمان الحالي. الآن زيد نائم أو مريض أو قائم، الآن متلبس. وهكذا يمكن أن يكون التلبس في المستقبل. الآن زيد ليس قائما ولكنه غدا سيقوم مثلا أو بعد ساعة سيقوم. إذن الأول أن نفسر كلمة الحال ونقصد بها حال التلبس والاتصاف، اتصاف الذات بوصف من الأوصاف، وهذا يمكن أن يقع في جميع الأزمنة الثلاثة. يمكن أن يكون في الزمان الماضي التلبس والاتصاف، ويمكن أن يكون في الزمان الحالي، ويمكن أن يكون في المستقبل. الاحتمال الثاني أو المعنى الثاني أن نقصد من كلمة الحال حال النسبة والجري والإخبار والإسناد، ليس حال التلبس والاتصاف. حال التلبس والاتصاف هو أمر واقعي ثابت في الواقع، علمنا به أو لم نعلم به. أما لا، في الاحتمال الثاني ماذا نريد أن نقول؟ نقول الحال هو حال النسبة وحال الحمل وحال الجري وحال الإخبار والإسناد. بعبارة أخرى، حينما ننسب وصفا لذات ونحمل ذلك الوصف على الذات، فحملنا بلحاظ أي زمان؟ الجواب يمكن أن يكون بلحاظ الزمان الماضي، ويمكن أن يكون بلحاظ الزمان الحاضر، ويمكن أن يكون بلحاظ المستقبل. فمثلا إذا قلنا كان زيد قائما أمس، فهنا إخبارنا عن قيام زيد بلحاظ يا زمان، بلحاظ الماضي. نحن لا نريد أن نخبر عن قيام زيد الآن، وإنما نريد أن نخبر عن قيام زيد يوم أمس. فالنسبة والإسناد والحمل بلحاظ الزمان الماضي. زين. وهكذا إذا قلنا
زيد قائم الآن، فحملنا للقيام على زيد بلحاظ زمان، بلحاظ الزمان الحالي، مو تلبس زيد بالقيام، لا، إخبارنا عن قيام زيد بلحاظ الزمان الحالي. ما قاعد نخبر عن شيء ماضي، لا، قاعد نخبر عن شيء حالي، نفس الإخبار بلحاظ الزمان الحالي. وقد يكون ثالثة الإخبار والإسناد بلحاظ المستقبل، فنقول زيد سيكون قائما غدا، فنخبر ونحكي عن القيام بلحاظ المستقبل، مع أن التلبس حاصل لو ما حاصل الآن، التلبس ما حاصل الآن وإنما سيحصل غدا. إذن المعنى الثاني للحال أو الاحتمال الثاني للحال أن يكون المقصود من الحال هو حال شنو؟ النسبة والحمل والإخبار والإسناد. فكم معنى صار عندنا لحد الآن؟ معنيان. المعنى الأول احفظهما جيدا أو احفظ المعاني جيدا. المعنى الأول هو حال التلبس والاتصاف الذي هو واقع في الواقع في نفس الأمر، سواء علمنا به أو لم نعلم به، أخبرنا عنه أو لم نخبر عنه. فزيد في الواقع كان قائما في يوم أمس، أو كان قائما الآن، أو كان سيقوم في المستقبل. هذا في الواقع ونفس الأمر، وهو ما نعبر عنه زمان التلبس والاتصال. هذا المعنى الأول. المعنى الثاني لا ننظر إلى الواقع ونفس الأمر، وإنما ننظر إلى نفس الإخبار والإنشاء والإسناد. فنقول المراد من الحال هو حال الإخبار والإسناد وحمل الوصف على الذات. المعنى الثالث لا لا، هذا النطق، هذا الثالث. الاحتمال الثالث أن يكون المراد من الحال هو حال النطق بالكلام، يعني حينما ننطق ونقول زيد ضارب، زيد كان ضاربا، زيد سيضرب، هذا حال التكلم وحال النطق، وهذا لا يمكن أن يكون إلا في الزمان الحاضر، ولا يمكن أن يكون في الزمان السابق أو الزمان اللاحق، لأنك حينما تتكلم فحال التكلم ووقته متى؟ الآن، في الزمان الحاضر، لأن الكلام يوجد الآن ويتصرم شيئا فشيئا. فحال النطق لا يمكن أن يكون في الماضي والحاضر والمستقبل، لا بد أن يكون في الحاضر. فالاحتمالات ثلاثة: حال التلبس والاتصاف، ويمكن أن يكون في الأزمنة الثلاثة، حال الجري والنسبة والإخبار، ويمكن أن يكون في الأزمنة الثلاثة، حال النطق ولا يكون إلا في الزمان الحاضر. هذا جواب السؤال الأول. اي طبعا، لا هو لابد ان نقيد في نفس الامر والواقع، التلبس والاتصاف في نفس الامر والواقع، علمنا به او لم نعلم، اخبرنا او لم نخبر، اخبرنا او لم نخبر، وهكذا. السؤال الثاني: اي الاحتمالات هو المقصود في بحث المشتق في علم الأصول؟ الجواب: ليس المقصود هو حال النطق. قد يقال بأنه حال النطق،
ويستدل عليه بدليلين كما سيأتي ذكرهما مع الرد في آخر هذه المقدمة، أن المقصود من الحال هو يا حال الاحتمال الثالث، يعني حال النطق، ويستدلون عليه بدليلين لكننا سنبطل كلا الدليلين. إذن المراد ليس هو حال النطق. إذن ما هو المراد؟ يبقى كم احتمال عندنا؟ يبقى الاحتمال الأول والثاني. عبر المصنف قدس سره فقال المراد من الحال هو حال التلبس والاتصاف. يعني احتمال الأول، وهذا ليس هو مراد المصنف جزما. ولذلك قال المشكيني رحمه الله في تعليقته على الكفاية: هذا سهو قلم، اشتباه، خطأ، إما من قبل المصنف أراد أن يكتب حال الإسناد والجري اللي هو الثاني، فكتب شنو؟ فكتب حال الاتصاف والتلبس. وإما خطأ من قلم النساخ الذين كانوا ينسخون الكتاب، بدل أن يكتبوا حال الحمل والجري والإسناد كتبوا حال الاتصاف والتلبس. هذا ما قاله المسكين. ولكن سيتضح لك من طيات كلام المصنف، وخصوصا في قوله وبالجملة كما ستأتي الفقرة، أن مقصوده كلا الأمرين، يعني هم حال التلبس وهم حال الإسناد والجري. ولكن قبل بيان الصحيح من كل ذلك لا بد أن نذكر ثمرة الخلاف فيه. هل توجد ثمرة أو أصلا لا ثمرة في المقام؟ يعني سواء قلنا بهذا أو ذات أو الثالث أكو ثمرة لو ماكو ثمرة؟ الجواب نعم توجد ثمرة، توضيح ذلك. تارة نفترض أن الأزمنة الثلاثة متطابقة. يا أزمنة ثلاثة يعني زمان التلبس وزمان الجري والحمل والنسبة وزمان النطق، كلها متطابقة وفي زمان واحد، كما لو كانت كلها في الزمان الحاضر. كما لو كان الآن الشيخ الآن هو أمامي جالس، الآن جالس أمامي لو مو جالس؟ جالس. وأنا حينما أخبر عنه الآن هو طبعا متلبس بالجلوس، فالتلبس حاصل متى؟ الآن. وأنا حينما أخبر أقول الشيخ جالس، إخباري بلحاظ فالنسبة والجري والإخبار أيضا بلحاظ الحاضر. زين، وهذا الكلام الصادر مني حال النطق أيضا الآن، فالتلبس والنسبة والكلام كله في الزمان الحاضر، فتتطابق الأمور الثلاثة. وفي هكذا فرق يكون حمل المشتق وإطلاقه على الذات حقيقيا بالإجماع لا خلاف فيه، يكون إطلاق حقيقي. هاي بيا صورة
يعني حينما أقول الشيخ جالس الآن طبعا هذا حقيقي لو مجاز؟ هذا حقيقي، لأن التلبس موجود الآن والإسناد بلحاظ الحاضر والنطق أيضا بلحاظ الحاضر، فقطعا لابد أن يكون الاستعمال حقيقي، ولا يأتي الخلاف أنه مجازي أو حقيقي، لا قطعا حقيقي بالإجماع. هذا إذا افترضنا التطابق. أما إذا لم نفترض التطابق بأن افترضنا أن حال التلبس اللي هو الأول وحال الإسناد والنسبة الذي هو الثاني غير متطابقين مع الثالث وهو حال النطق، بأن يكون حال النطق في الزمان الحاضر ولكن حال التلبس والإسناد بلحاظ الماضي أو بلحاظ المستقبل، فلا يقع التطابق بين من وبين من؟ بين الأول والثاني من جهة والثالث من جهة أخرى، لا يقع التطابق. زين، وحينئذ يوجد لدينا فرضان. الفرض الأول أن يكون الأول والثاني متطابقين، وإن كان لا يطابقان شنو الثالث، لكن بينهما شنو متطابقين، كما لو كان زمان التلبس وحال التلبس هو نفسه شنو حال الإسناد والنسبة، كأن يكون كلاهما في الزمان الماضي التلبس والإسناد بلحاظ الزمان الماضي، أو أن يكون كلاهما بلحاظ المستقبل. مثلا لو كان زيد قائما يوم أمس، فالتلبس متى كان؟ في الزمان الماضي، وأنا الآن أقول في زمان التكلم في زمان الحال ماذا أقول؟ أقول كان زيد قائما أمس، فهنا زمان الإخبار والنسبة حال الإخبار والنسبة متى؟ أيضا الماضي، فالتلبس هو يوم أمس والإخبار بلحاظ يوم أمس، وإن كان النطق الآن. هاي واضحة إن شاء الله. في هكذا فرق إطلاق المشتق على الذات وقولي زيد كان قائما أمس، هذا إطلاق حقيقي بالإجماع. هذا فرض. الفرض الثاني أن يقع الاختلاف بينهما، بين من وبين من؟ بين الأول والثاني، مع طبعا الفراغ عن الاختلاف مع الثالث، هذا تجاوزناه. أن يقع الاختلاف بين الأول والثاني. زين، أن يختلف زمان التلبس وحال التلبس يختلف عن حال الإسناد والنسبة، فهذا فيه فرضان أو صورتان. الصورة الأولى أن يكون حال التلبس بلحاظ الزمان الماضي
ولكن حال الإسناد والحكاية والإخبار هو المستقبل، أو قل ما غير الزمان الماضي، غير الماضي يشمل الحال والمستقبل. يعني زيد متى تلبس بالضرب؟ في الزمان الماضي، وأنا أريد أن أصفه بالضرب وأقصد النسبة والحمل لا في الزمان الماضي، وإنما أقصد النسبة والحمل في الزمان الحاضر. واضحة هذه الصورة؟ أن يكون التلبس في الزمان الماضي، وأن يكون الإخبار والحكاية والجري والإسناد في غير الزمان الماضي كما لو كان في الزمان الحاضر. يعني هو كان تلبس بالضرب أمس، أنا اليوم أريد أسميه ضارب، أقول زيد ضارب، بينما هو الآن ضارب أو ليس ضاربا؟ الآن ليس ضاربا، كان أمس ضارب. هكذا صورة هي الصورة التي وقع الاختلاف فيها، أن هذا الإطلاق حقيقي أو مجازي. إن قلنا بالوضع للأخص لخصوص من تلبس بالمبدأ فهذا الإطلاق حقيقي لو مجازي؟ هذا مجازي، هذا مجازي، لأنه كان متلبسا، أما الآن فليس متلبسا. أما إذا قلنا بالوضع للأعم من المتلبس وشنو وممن قضى عنه التلبس فهذا الإطلاق يكون حقيقيا. إذن هذه الصورة هي محل الخلاف. الصورة الثانية الاختلاف بين الاول والثاني الثالث يحتمل مختلف. اذا هذا الحاله الثانيه يحتمل اشتباه وين شلون يعني؟ اذا صار الاختلاف بين الاول والثاني بلى لا الان قلنا مع غض النظر عن الاختلاف مع حال النظر، واحنا استرسلنا قلنا اذا كانت متطابقه فالاستعمال حقيقي، لكن الان نجي نقول اذا لا لم تكن متطابقه فإن تطابق الأول والثاني فقط فهم استعمال حقيقي. أما إذا اختلف الأول والثاني فننسى بعد قضية حال النص. إذا اختلف الأول والثاني فكيف يختلفان؟ صورتان. الصورة الأولى أن يكون التلبس سابق والجري والإسناد لاحق، وهذا هو الذي اختلف فيه. الصورة الثانية بالعكس، أن يكون الحمل والإسناد والجري سابق والاتصاف والتلبس في المستقبل، كما لو كان زيد يدرس الطب لكنه الآن مو طبيب، هو رأسا أشير إليه أقول زيد طبيب. وماذا أقصد؟ أقصد أن أحمل عليه الطب الآن، فالحمل والجري والنسبة في الزمان الحاضر، ولكن التلبس والاتصاف في المستقبل. هكذا صورة أجمعوا على كون الإطلاق فيها إطلاق مجازي بالإجماع. إذن هذه الثمرة. إذن مرة نجزم بمن؟ بالإطلاق الحقيقي، ومرة نجزم بالإطلاق المجازي، ومرة مسألة شنو يختلف فيها. هاي واضحة صارت ولا لخصها سريعا بعد؟ يحتاج اللخص لو ما يحتاج؟ خلي سريعا خاف بعض الأخوة يعني. زين، إذا اتفقت الأزمنة الثلاثة فهو استعمال حقيقي. زين، إذا لم تتفق الأزمنة الثلاثة، إن اتفق الأول والثاني فهو استعمال حقيقي بالإجماع. زين، إذا لم يتفق الأول والثاني
فإن كان الأول في الزمان الماضي والثاني في الحالي فهذا اختلاف فيه. أما إذا عكسنا المسألة يعني كان الثاني في الزمان الحاضر والأول وين في المستقبل فهذا مجاز بالإجماع. بعد أن بينا الثمرة نقول المراد من الحال ليس هو حال النطق وهو الاحتمال الثالث، وإن قال به بعض كما قلنا قبل قليل واستدلوا عليه بدليلين لكننا سنبطل كلا الدليلين. إذا ليس المراد هو الاحتمال الثالث. ما هو دليلك أيها الأخ على أن المقصود ليس هو الاحتمال الثالث؟ الجواب: يذكر المصنف دليلا واحدا ثم يذكر مؤيدا واحدا على المطلب. أما الدليل فيقول: من الضروري من الأمور الضرورية والمتفق عليها والمجمع عليها بين النحاة واللغويين أن قولنا كان زيد ضاربا أمسي وقولنا سيكون زيد ضاربا غدا كلا القولين هو استعمال حقيقي بلا إشكال. قولنا شنو؟ كان زيد ضاربا في يوم أمس، وقولنا سيكون زيد ضاربا غدا كلاهما يكون إطلاقا واستعمالا حقيقيا بلا إشكال. هاي مسألة إجماعية. زين، فأجمعوا على كون الأول حقيقي وعلى كون الثاني حقيقي. الآن نجي نبين الدليل. نقول: ولو كان المراد من زمان الحال هو زمان النطق والتكلم لما اتفقوا على كون المثال الأول اللي هو شنو؟ كان زيد ضاربا في يوم أمس حقيقيا، ولما اتفقوا على كون المثال الثاني وهو سيكون زيد ضاربا غدا أيضا حقيقيا، لما حصل هذا الاتفاق والإجماع. بل لو كان المراد هو زمان النطق والتكلم لاتفقوا وأجمعوا على كون المثال الثاني مجازيا وعلى كون المثال الأول مختلفا فيه ولم يحصل فيه إجماع واتفاق. واضح؟ لو كان المراد هو الاحتمال الثالث اللي هو شنو احتمال ثالث؟ حال النطق. فإذا كان هذا هو المراد سيكون قولنا سيكون زيد ضاربا غدا شو راح يصير؟ مجازي بالإجماع. ليش مجازي بالإجماع؟ لأننا سنسند ونحمل في الزمان الحالي وهو زمان النطق، بينما التلبس في المستقبل وهذا مجازي مو حقيقي هذا، لأنه الآن ما متلبس. زين، ولكان قولنا كان زيد ضاربا في يوم أمس لكان شنو؟ مختلفا فيه. لماذا يكون مختلفا فيه؟
لأن التلبس متى؟ في الماضي، والإسناد والجري إذا حملناه على زمان النطق يعني في الزمان الحاضر. وقد قلنا قبل قليل أن التلبس إذا كان في الزمان الماضي والجري والحمل في الزمان الحاضر فهذا أمر مختلف في كونه حقيقيا أو مجازيا، فنشكل قياس استثنائي. فنقول لو كان المراد من كلمة في الحال هو زمان النطق والتكلم لاختلفوا في المثال الأول ولأجمعوا على المجاز في المثال الثاني، والتالي باطل. ليش باطل؟ لأنهم لم يختلفوا في المثال الأول ولم يقولوا بالمجاز في الثاني، بل قالوا كلاهما حقيقيان بالإجماع، فالمقدم مثله. يعني شنو مثله؟ يعني إذن الزمان ليس هو زمان النور. هذا الدليل الذي يذكره المصنف. نقرأ هذا المقدار. قال خامسها، يعني خامس المقدمات في بحث المشتق، المراد من كلمة الحال في العنوان، في عنوان البحث. قال إن المراد بالحال في عنوان المسألة، يا مسألة المشتق، هو المراد هو حال التلبس اللي هو احتمال الأول اللي قلنا هذا شنو؟ ليس مرادا جزما للمصنف. ولذلك قال المشكيني هذا سهو من قلمه الشريف أو من قلم النساخ. ولذلك يوجد في النسخة البدل، أكو نسخة بدل للكفاية، يوجد بدل حال التلبس، يوجد شنو؟ حال الإسناد والنسبة. لكن احنا قلنا لا، يظهر بعد قليل إن شاء الله أن مراد المصنف ماذا؟ كلا الأمرين، الأول والثاني. لا حال النطق، هذا أمر قطعي ومسلم أنه ليس حال النطق. زين، ما هو الدليل؟ الدليل ضرورة، يعني لدينا دليل واحد ومؤيد واحد. أما الدليل ضرورة أن مثل كان زيد ضاربا أمس، هذا المثال الأول، أو سيكون غدا ضاربا، هذان المثالان قلنا اتفقوا شنو؟ أن مثل هذين المثالين حقيقة بالإجماع، ولم يختلفوا في كونه حقيقيا أو مجازيا، بل اتفق علماء اللغة والنحو على كون المثالين الاستعمال فيهما استعمال حقيقي. طبعا حقيقة إذا كان متلبسا بالضرب في الأمس كما هو يا مثال في المثال الأول، كان زيد ضاربا أمس، ومتلبسا به بمن؟ بالضرب في الغد في المثال الثاني في قولنا سيكون زيد غدا ضاربا. فجري المشتق، يعني شنو جري المشتق؟ جري المشتق، جري المشتق يعني الحمل
الآن بلحاظا في قولنا كان زيد ضاربا أمس، التلبس كان في الزمان الماضي. زين وش حمل بلحاظنا؟ هم بلحاظ الزمان الماضي، فيتطابق زمان الجر وزمان التلبس والاتصاف فيكون الحمل حقيقيا. فجري المشتق على الذات حيث كان بلحاظ حال التلبس، لأن حال التلبس هو الزمان الماضي، وجري المشتق وحمله أيضا في الزمان الماضي، وإن كان النطق في الزمان الحاضر هذا ما يهمنا، فهنا راح يصير الاستعمال حقيقي. فجري المشتق حيث كان بلحاظ حال التلبس، أي تطابق حال التلبس مع حال النسبة والإسناد والجري، وإن مضى زمانه، زمان التلبس في المثال الأول اللي هو كان زيد ضاربا أمس، لأن التلبس متى كان في يوم أمس وانتهى وانقضى، هذا ما يضر. المهم الجري والإسناد متطابق مع زمان التلبس، وإن كان التلبس انقضى وانتهى. وهكذا في المثال الثاني التلبس متى يحصل؟ في المستقبل، والإسناد والجري والنسبة بلحاظ المستقبل، فمتطابقان أو غير متطابقين؟ متطابقان، فيكون الحمل والإسناد والنسبة حقيقية وليست مجازية. لذلك يقول فجري المشتق حيث كان بلحاظ حال التلبس، أي كان حال التلبس متطابقا مع حال الإسناد والجري في المثال الأول وفي المثال الثاني. وإن مضى زمان التلبس في أحدهما، يعني في أحد المثالين وهو المثال الأول، ولم يأتي يهو زمان التلبس بعد في المثال الآخر وهو المثال الثاني، وإن كان ما جاي لكن أكو تطابق لو ما أكو تطابق؟ أكو تطابق. لذلك يقول بما أنه كان متطابقا كان حقيقة بلا خلاف. تثبت المطلب هو لو ما ثبت بعد ترك الأمر إليه أن تكون تكمل العبارة. ولو كان المراد منه الحال يعني حال النطق لكان التلبس وحال النطق غير متطابقين. ففي المثال الأول التلبس في الزمان الماضي والحال يعني حال التكلم الآن، فيقع الخلاف في كونه حقيقيا أو مجازيا، ولما أجمعوا على كونه حقيقيا. وهكذا في المثال الثاني التلبس في الزمان المستقبل لكن زمان النطق في الزمان الحالي، فيجمعون على كونه مجازيا ولما أجمعوا على كونه حقيقيا. إذن إجماعهم على الحقيقة في المثالين دليل على عدم إرادتهم لزمان الحال، هيكون كلها نظيفة، الآخر تركها على فهمك للمطلب ولا ينافي الاتفاق. إن قلت ما هو الفرق بين قولنا سيكون زيد ضاربا غدا الذي قلنا اتفقوا على كونه شنو؟ قبل شوية قلنا سيكون زيد ضاربا غدا، لا قلنا قبل شوية قلنا اتفقوا على كونه حقيقيا. وبين قولنا في بيان الثمرة قلنا إذا قال زيد ضارب غدا فهذا
مجازي بالإجماع. عجيب، شنو الفرق بين المثالين؟ سيكون زيد ضاربا غدا تقولون بالاتفاق والإجماع هو حقيقي، بينما قولنا زيد ضارب غدا بدون سيكون، هذا ايش راح يصير؟ مجازي بالإجماع. شلون يعني قول؟ الجواب: هناك فرق بين المثالين ولا تنافي بينهما، وذلك لأن قولنا سيكون زيد ضاربا غدا فيه دالان. الدال الأول كلمة سيكون، وهي دالة على زمان الجر والنسبة والإسناد، وأنه بلحاظ يا زمان من يقول سيكون يعني بلحاظ المستقبل، الجر والإسناد بلحاظ المستقبل. هاي من أين فهمناها؟ من كلمة سيكون. الدال الثاني كلمة غدا التي تدل على أن التلبس سيكون أيضا شنو؟ في المستقبل. فعندنا دال على كون التلبس في المستقبل وهو كلمة غدا، وعندنا دال على كون الجر والحمل والنسبة أيضا بلحاظ شنو؟ المستقبل. فحينئذ يتطابق زمان الإسناد مع زمان التلبس، فيكون الاستعمال حقيقيا بالإجماع. هذا فيها مثال في قولنا سيكون زيد ضاربا غدا، لأن فيه دال على التطابق. لا حسر حكي. أما إذا قلنا زيد ضارب غدا دون ذكر كلمة سيكون، فلا يوجد لدينا إلا دال واحد وهو كلمة غدا، الدال على زمان التلبس، وأن التلبس يكون في المستقبل. أما الجري والإسناد فهل هو في الزمان الحاضر أم في الزمان المستقبل؟ يوجد عليه دال أو لا يوجد عليه دال؟ لا يوجد عليه دال، فالعبارة مطلقة، فهذا الحمل والإطلاق لا دال فيه على كون الحمل الآن أو مستقبلا. وعند الإطلاق يحمل على كون النسبة والحمل والجر في الزمان الحاضر. زين، إذا كانت النسبة والجر والحمل في الزمان الحاضر، زين، والتلبس في المستقبل، فيكون مجازيا بالإجماع. هذا واضح إن شاء الله. ونفس الكلام نقوله في قولنا كان زيد ضاربا أمس، أجمعوا على كونه حقيقيا. وقولنا زيد ضارب أمس فاختلفوا فيه هل هو حقيقي أم مجازي. شنو الفرق؟ ليش هناك أجمعوا على كونه حقيقي، هنا اختلفوا؟ الجواب: لأنه في قولنا كان زيد ضاربا أمس يوجد دالان. أمس يدل على التلبس وأنه في الزمان الماضي، وكلمة كان تدل على أن النسبة أيضا بلحاظ الزمان الماضي، فيتطابق زمان الإسناد مع زمان التلبس فيكون حقيقيا بالإجماع. أما قولنا زيد ضارب بالأمس، عندنا دال واحد وهو شنو؟ أمس، الذي يدل على أن زمان التلبس هو في الماضي. أما زمان النسبة
على زمان الحال فيكون التلبس، هذا مقتضى الإطلاق، فيحمل على الحال فيكون التلبس في الزمان الماضي والإخبار والنسبة بلحاظ الحاضر فيكون مختلفا فيه هل هو مجازي أم حقيقي. قال ولا ينافي، ولو انتهى الوقت اللي عده درس على راحته بس أطبق هذا المطلب. ولا ينافيه، ويعني ولا ينافي كون سيكون زيد ضاربا غدا حقيقة. نقلنا سيكون زيد ضاربا غدا، اتفقوا على كونه حقيقيا، زين هذا ينافيه اتفاقهم على أن زيد ضارب غدا مجاز، هل يتنافى معه أو لا يتنافى معه؟ لا يتنافى. ولا ينافي قولنا سيكون زيد ضاربا غدا أنه حقيقة بالإجماع، لا ينافي الاتفاق والإجماع على أن مثل زيد ضارب غدا مجاز، لا منافاة بينهما. لماذا لا منافاة؟ فإن الظاهر أنه في قولنا زيد ضارب غدا أن الاتفاق على المجازية في قولنا زيد ضارب غدا. لماذا اتفقوا على المجازية؟ يقول فيما إذا كان الجري والإسناد في الحال، بينما التلبس في المستقبل فيكون مجازيا. زين كيف عرفنا أن الجري في الحال؟ لعدم وجود دال على كونه في المستقبل فيكون مطلقا، وإذا كان مطلقا نحمله على الزمان الحال. لذلك يقول إذا كان الجري في الحال، يعني حال الآن زمان الحاضر، يقول كما هو. يعني شنو كما هو؟ كون الجري في الحال كما هو قضية الإطلاق، ما زال أكو عندنا إطلاق ولم يبين أنه الآن أو في المستقبل، إذا لابد أن شنو نقول الحمل والإسناد في الزمان الحاضر وليس المستقبل. فراح يصير اختلاف بين زمان الجري وزمان التلبس، لذلك اتفقوا على كونه مجازيا، بخلاف قولنا سيكون، لأن سيكون يدل على أن الجري يا زمان في المستقبل فيتفقان. زين أن قلت توجد عندنا كلمة غدا، والغد قلنا يكون دليل على ماذا؟ على زمان التلبس مش زمان الجري، والغد إنما يكون لبيان زمان التلبس فقط، فيكون الجري والاتصاف في الحال والتلبس في الاستقبال، لذلك أجمع على كونه مجازيا، بخلاف قولنا سيكون زيد ضاربا غدا، فإن الحمل والتلبس في زمان واحد. ومن هنا يعني نفس الكلام نطبقه وين؟ في مثال كان زيد ضاربا أمس وزيد ضارب أمس، ومن هنا ظهر الحال في مثل زيد ضارب أمس، فيكون زيد ضارب أمس وأنه يهو أنه زيد ضارب أمس داخل في محل الخلاف والإشكال، بينما قولنا كان زيد ضاربا بالأمس أجمعوا على كونه حقيقيا. لماذا؟ لأن الجري هنا هو الجري في الزمان الحاضر، بينما التلبس في الزمان الماضي فاختلفوا فيه. نعم لو جعلنا كلمة أمس دالة على زمان التلبس وزمان الإسناد والجري في المثال الأول، وجعلنا كلمة غدا دالة على التلبس وعلى زمان الإسناد والجر والحمل، يعني دالة على التطابق، فيكون حقيقيا بلا إشكال. ولو كانت لفظة أمس أو لفظة غد لو كانت قرينة على تعيين ماذا؟ زمان النسبة
والجري أيضا، يعني النسبة والجري في قولنا أمس يعني متى وقع أمس، والتلبس أيضا أمس، وكلمة غدا زمان الجري والتلبس متى أيضا يكون كلاهما في المستقبل، يعني يحصل التطابق. يقول كان المثالان حقيقة بالإجماع. بس انت كمل، والأمر ليس كذلك، لأن كلمة أمس وكلمة غد لا تدل إلا على زمان التلبس ولا تدل على زمان الحمل والجر. أخذنا من وقتكم 10 دقائق، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.